ظهري وجعني ما اقدر. العب، ادمج ادمج ادمج، هيا ادمج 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 ادمج. يما نورة، اليوم رايحين للعرس، حضري نفسك. okay ماما، انا راح اجيب ميك اب وانا مشط شعري وانا عندي مالتي clothes. عزل عزاجين، جايات عرس لو صخام بوجهك شلابسات؟ يما عيب، ليش جاي حكي؟ خلينا نروح نقعد. يما هذين شنو بالعرس؟ لبن لحم، هاي شنو العروس حاطة؟ يما راح اموت من العطش، خلنا نشرب ماي. يما يا يما لحقيني، لا تخليني الغريبة وياي تغسل ثوبي. احو احو احو، مريضة وعيب، جابالي سبن ابي. يما احو احو. اليوم واليوم اليوم. يما لحقالي، ما اقدر اباوع ولا احكي. لا حجية، ما بيك شي، بس شوية من الشرب ضغطك صعد. حسب عينكم شنو شرب؟ انا اول تعالي حجية نورية تشرب. اشلك انفضحنا بالعرس، شلون صار هيجي وياي؟ شلون نروح العرس ام فانية؟ ماما عقولي، راح نروح اليوم نخطب لك، نسافر من استراليا للعراق. خوش ماما؟ Okay mommy, no problem. حاول قدام الناس تحكي عراقي، لا تعوج لي بحلقك. يما نورة اتصلت بي ام عبودي من استراليا وقالت راح اجيب ابني. اي ماما خوش، 3 ايام يوصلون، جايين على مود يخطبونك العبودي. ماما لا تحكي اي شي، انا احكي. يا اهلا وسهلا، هلا بيكم، شرفتونا، نورتوا بغداد، اهلا وسهلا. نور نور، تفضلوا شربوا العصير. يما عبودي ليش ساكت؟ اشو ما سمعت لك صوت؟ هيا شو على ابنك هذا، اكيد مخلوس. جي نورية، العرس الخميس الجاي. يا عيوني ليش لا، ان شاء الله الخميس الجاي، الخميس الجاي. عزب عينك ام عبودي، ايش لابسه انت وبناتك؟ قحط ملابس، قحط ملابس مستورة، ما صار لها سنة باستراليا صارت مثل الأجانب. عزب عينك ام عبودي. على عناد الشماتة.